الشعوب هي التي ستقرر. ومثل ما صار، اجى رئيس تونس المرزوقي اللي عينته BP بالمناسبه، British Petroleum كان يقبض منها 250 الف دولار لجمعية ما يسمى بحقوق الانسان في تونس، وهو مقيم في باريس، وجابته رئيس جمهوريه. واللي مش مصدق يروح على Global Research ويحط الثورات العربية ويشوف شو بتكتب له عن المرزوقي وعن الكتيب اللي اجى في رئيس وزراء ليبيا الجديد. تستقبلهم الشعوب هي التي ستقرر. ومثل ما صار، اجى رئيس تونس المرزوقي اللي عينته BP بالمناسبه، British Petroleum كان يقبض منها 250 الف دولار لجمعية ما يسمى بحقوق الانسان في تونس، وهو مقيم في باريس، وجابته رئيس جمهوريه. واللي مش مصدق يروح على Global Research ويحط الثورات العربية ويشوف شو بتكتب له عن المرزوقي وعن الكتيب اللي اجى في رئيس وزراء ليبيا الجديد. هول صناعة الاستعمار.